بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله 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 يا رحمن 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 يا رحيم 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العرش المجيد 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 يا ذا المالك والملكوت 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 يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير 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 لا إله إلا هو الملك القدوس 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 هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله
الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم يا الله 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 يا رحمن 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 يا رحيم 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العرش المجيد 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 يا ذا الملك والملكوت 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 يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير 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 لا إله إلا هو الملك القدوس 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 لا
إله إلا هو الملك القدوس هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري هو الله الخالق الباري الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله الملك الحق المبين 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 اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام